السلام عليكم الزول في اللوان، الحمد لله راكم بخير في الصيف في السخانة. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد اللايف صغير على واش قال سي طاهر حجار، الوزير تاع الجامعات في الجزائر. على بالكم ما شاء الله هذا الوزير عنده دكتوراه في العلوم الاجتماعية، دونك ان دكتوراه en sciences humaines sociologie في جامعة سوربون في باريس. ما شاء الله، يعني عنده المستوى. وعلى بالكم بلي حنايا نحترموا اي واحد اللي عنده مستوى، اللي عنده كفاءة، اللي عنده يعني نيفو كما نقولوا من الدرجة تاعنا. بصح نقول لكم حاجة اللي خلعتني. سمعتوا بالك انتوما واش قال السي الوزير سي طاهر حجار في جامعة في ولاية غليزال؟ قال باللي الجامعة الجزائرية ما تستحقش أستاذ جامعي اللي عنده جائزة نوبل. نقول لكم الصح خلعت أنا. Quand j'ai entendu que le ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique algérien déclare devant des étudiants dans une université algérienne à Rilizane que les universités algériennes n'ont pas besoin de prix Nobel, j'ai cru que c'était un gag. نحسب كاميرا كاشي هذه. وزير يقول بلي الجزائر ما تستحقش جائزة نوبل في الجامعة الجزائرية. من بعد حاولت نفهم، جي سي داناليزي، بغيت نحلل يعني هذا التصريح تاع هذا سيدي الوزير سي طاهر حجار. ومن بعد بديت نخمم، جيدي الوقت اللي رانا فيه، يعني حنا نشوفوا بلي الجزائر راهي عيانه بزاف. l'Algérie est très fatiguée, vous savez, elle est très fatiguée. Pourquoi elle est fatiguée? Quand vous voyez qu'un ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ose déclarer publiquement que l'université algérienne n'a pas besoin de prix Nobel, ça en dit long sur l'état d'esprit de nos gouvernants. شنو معناتها؟ نعطيكم مثال. اسكو تعرفوا بول بوت؟ بول بوت هو كان يحكم واحد البلاد يسموها كمبودج. هذه كمبودج لاصقه مع لا تايلاند بين 75 و 79. وهذا الانسان بغى يدير ثوره في كمبودج، يعني ثوره في المخ تاع الشعب تاعو. وهذاك الشعب تاعو ما كانش فيه بزاف هذاك الوقت، كان فيه 8 ملايين مواطنين. Il y avait 8 millions de Cambodge en 1975 lorsque le dictateur Pol Pot a pris le pouvoir en voulant installer un nouveau régime. وكي قبض الحكم هذا بول بوت قال الشعب تاعو اي واحد اللي راه قاري، اللي راه شيخ ليكول ولا استاذ جامعي ولا محامي ولا طبيب يرفد يدو. هكا قالهم، باسكو دارهم واحد ديكتاتوريه كحله. وناس مساكن حسبوا بلي هذا بول بوت كيردوا يديهم كيما هاك، يعني يقدرهم يحترمهم يعطيهم منصب الشباب. راكم معايا؟ هادو الناس مساكين رفدوا يديهم. دونك سي جون لا كي افي ان باغاج كولتوريل انتيليكتويل اون لفي لا مان. انايا استاذ جامعي، انا محامي، انا طبيب. وعلى بالكم واش دار معاهم هادو الناس ولا لا؟ اي واحد اللي يرفد يدو في هذا البلاد يسموها كمبودج قتلو برصاصه. راكم معايا؟ يعني هذا بالبوت هذا ديكتاتوري في كمبودج ما كانش باغي باللي في بلادو في وسط الشعب تاعو يكونوا الناس اللي عندهم المستوى، اللي قدروا يكونوا معارضة. يعني كان باغي الناس يقولوا يسكتوا برك. وعلى قبضت لكم هذا المثال هذا تاع بول بوت في كمبودج بين 75 و 79، باسكو في هذاك البلاد من 8 ملايين مواطنين ولاو 6 ملايين برك.
يعني ديكتاتورية تاع بول بوت قتلت 2 ملايين شخص. 2 millions de Cambodgiens ont été massacrés par Pol Pot et son régime dictatorial. C'est-à-dire 25% من الشعب الكمبودجي قتلوه. أي واحد اللي كان عنده شوية المخ، شوية أفكار، شوية منطق، قتلوه برصاصة. ودرك نرجعوا على واش قال سيد الوزير سي طاهر حجار، كي قال قدام لي زيتيديون تاوعنا في جامعة غيليزان: الجزائر ما تستحقش أستاذ جامعي اللي يكون عنده جائزة نوبل. ودوك نفهمكم علاش. هذا النظام هذا ماشي كاع، حاشا، كاين ما شاء الله ناس صالحين، ناس يبغوا الخير البلاد، ناس راهم باغيين يعني نفرحوا بالجزائر ونفرحوا بالشعب الجزائري، ولكن ماشي كاع الناس كيما هاك. أغلبية من هذا النظام راه باغي بلي الجزائر تولي كيما الكمبودج. يعني أي واحد اللي عنده أفكار ولا منطق ولا شوية كفاءات في راسو راه باغي بلي يخرج من الجزائر، ما يقعدش البلاد ولا يدير خمسة في فمه. هذا سيد الوزير سي طاهر حجار كي راه يقول لنا وراه يقول للشبيبة الجزائرية بلي حنايا ما نستحقوش أستاذ جامعي اللي يكون عنده جائزة نوبل، يعني معناتها ما راش باغي بلي واحد في الجزائر يجي فوقه، باسكو هو عنده دكتوراه، ودكتوراه ديجا حاجة مليحة على بالكم. واحد يجيب دكتوراه في الجامعة الجزائرية ولا في الخارج حاجة شابة. بصح لو كان يكون واحد جزائري يكون عنده جائزة نوبل يعني يجي فوق هذا اللي عنده دكتوراه. وسيدي الوزير سي طاهر حجار ما راهش باغي باللي في الجزائر يكون واحد الانسان يجي فوقه. فهمتوني؟ كيما بول بوت. بول بوت في الكمبودج ما كانش باغي باللي في بلادو يكونوا ناس عندهم افكار ولا منطق. الجزائر ولات كيما هاك. راكم تسمعوا؟ l'Algérie est devenue comme le régime de Pol Pot. Elle n'accepte pas qu'il y ait des femmes ou des hommes qui ont un niveau intellectuel supérieur à ceux qui sont en poste aujourd'hui, et notamment dans le domaine de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, donc domaine dans lequel est responsable M. Tahar Hadjar en sa qualité de ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Alors, يا شعب جزائري فهموا واش راني نقول لكم، سورتو فهموا واش راه يقول سيدي الوزير. إن شاء الله هذو الناس صالحين اللي راهم في البلاد، اللي راهم في النظام، إن شاء الله يخرجوا هذا الوزير هذا اللي عنده الدكتوراه في الصحبات، باسكو الهضرة اللي خرجها في الجامعات غيليزان خطيرة جدا. C'est très très grave la déclaration qu'a faite monsieur le ministre Tahar Hadjar en disant que l'Algérie n'a pas besoin de prix Nobel en algérien. Et j'espère que dans les jours qui vont venir, ce monsieur sera destitué pour insulte à l'intelligence du peuple algérien et mépris de l'enseignement supérieur algérien et mépris de tout le milieu universitaire. Et je demande à tous les cadres qui sont en charge des universités algériennes de prendre position et de faire une déclaration collective pour condamner les propos du ministre M. Hadjar au sujet d'un prix Nobel éventuel en Algérie. ونتمنى باللي طبقة مثقفة جزائرية يعني تبين روحها وتهدر وتقول الشعب الجزائري كامل باللي واش قال هذا الوزير طاهر حجار هذه حاجة غير مقبولة في الجزائر في 2018. وانا على بالي علاش سي حجار هضر على جائزة نوبل، باسكو على بالكم بلي قاعد شحر في الامريكان، وديما كنت نهضر لكم على مستوى تاع الجامعة أمريكية، وعلى بالكم في أي جامعة أمريكية تالية فيها عندها 8 منهم يعني من الأستاذ جامعي اللي راهم في هذوك الجامعة ربحوا جائزة نوبل. باغ اكزومبل
جامعة هارفارد 180 منهم جابوا جائزة نوبل. في جامعة براون هي التالية فيهم جابت 8 جائزة نوبل. يعني هو فهم هذا سيدي الوزير، فهم باللي مستوى تاع الجامعة الجزائرية هابطة باسكو ما عندناش جائزة نوبل في الجامعة الجزائرية. وحنا رانا نتمنوا باللي من القدام ان شاء الله يكونوا جزائريين يربحوا جائزة نوبل. alors ما عجبوش الحال على هذا الشيء، قال on n'a pas besoin de prix Nobel en Algérie. Donc je m'adresse directement à M. Tahar Hadjar. J'espère que vous avez un peu de dignité pour vous rendre compte de la gravité de vos propos et j'espère que vous allez démissionner dans les prochains jours Inch'Allah. Voilà, هذا هو اللايف اللي بغيت نديرو اليوم، يعني باه نبين لكم باللي كان ناس في هذا النظام ما راهمش باغيين الخير للبلاد وما راهمش باغيين يعطوا ليسبوار الشبيبه الجزائريه اللي راهي تقرا في الجامعه الجزائريه. اي سورتو هذو الناس راهم يطيحوا بالناس اللي راهم يقروا في لي زيتيديون تاعنا في الجامعه الجزائريه. فوالا، اتهلاو في روحكم وليلتكم السعيده والسلام عليكم، والتحيه للجزائر والتحيه للجامعه الجزائريه.